السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دابا بغيت نشارك معكم محاضرة روتيني اليومي ديال المعقول، لأن حيدنا من الجريان ومن التصافير ومن البحر ومن بزاف الحوايج. دابا جينا للبالا، غادي نصاوبوا الوزنة. حنا من الشتا في الوزنة. ها نتوما كما تشوفوا راني هازه البالا. يلا تابعوا معايا. كما كتشوفوا راه ماشي يجيو دير الدار، كتعذب وتكرفس عاد كطلع. كما كتشوفوا انا دابا راني ساليت الرمله طلعتها، نصاوب الوزنه في السطاح فوق. وحنا واحد القسم ديال من ذوي الاحتياجات الخاصه، لان انا عندي بنيه من ذوي الاحتياجات الخاصه ودايرين واحد الجمعيه وعاطينا واحد القسم كنقروا فيه الوليدات. غادي نمشيو نجمعوه ونصاوبوه باش نقروا الوليدات، باش ندخلوا الوليدات يقراو مع الدخول المدرسي. تابعوا معايا ان شاء الله في العشيه. هذا العمل اللي كنديروا اللي كنقوموا به عمل تطوعي في سبيل الله. دابا هاد الجمعيه دايرينها 3 سنين دابا، وما عندنا لا دعم من الدوله لا والو. هادشي كنديروه في سبيل الله مع الوليدات، وحنا عندنا وليدات من ذوي الاحتياجات الخاصه. داكشي علاش حنا كنقوموا بهذا العمل، وكنتمنى من صدر ربي يعاوننا ويسر لينا في هذا العمل الخيري. هانتوما يلا جا الطوبيس، يلا جا ساعه وانا نتسنى. نتوما كما كتشوفوا هاني دابا يلا وصلت المدرسه. هاني دابا غادا ندخل، تعطل الطوبيس دابا ساعه عاد جا. ايوا عاد هذا وين وصلت. ما عرفتش نجمع. سلتي الصندالة نحفي انا. سلتي الصندالة احسن منها وتغسلي في تقدامك مع جافيل ومع. ها نتوما شوفوا القسم ديالنا، القسم ديال الادماج، وحنا والاخت فوزيه تتساعدنا تبارك الله عليها مسكينه، دائما تكون في الخدمه فيما تنحتاجوها تكون معنا دائما، عامل متطوعه. وحنا يا كاع الاخوات اللي كاينين في الجمعيه تيشاركوا معنا في هذا العمل الخيري.
ونتمنوا من الله يتفاعل، نتمنوا من الناس ومن هذا الاخوان يتفاعلوا مع الاخت فوزيه. كما كتشوفوا هذه راه رئيسة تاع الجمعيه. شوفوا ها انتم العمل الجمعوي شنو كتكرط في الماء. ها انتم كما كتشوف شنو كندير. جمعية بدون دعم. بدون دعم. ها انتم القسم كيولى. هذا الرسم راه دايرين حنا. القسم تسيق هنا. صافي. دابا القسم كيف رجع هانتوما كيرضينيه. هادو الانشطه اللي كنديرو